صار عنا جار جديد وشنا بوشه، وما في حدا منا فاضي يروح يدقدس ويجيب أخباره ليعرف خيره من شره. عين حاطين لي بالأكل عين. الهيبة كبيرة وصغيرة برا، جايين يطمنوا عليك. هيدا اللي بحبه بأهل الضيعة، العاطفة. خليه يسوي لي اسبريسو، رح البس واجي. خذ كل وقتك. نحن عندنا شوية اغراض، ما شو رايكم تجوا نشرب كاسة شاي ونتفاهم، هذا اذا بيهمكم امره. مش لانه حضرتك عاجز لليوم انك تلاقي حل لقطاع الطرق عندك بالجرد؟ ستنا، أني ماني مضطر فوت بمعركة دم تقلب مذبحة بين العشاير. دق لك شاهين، عازمك على كاسة شاي وبده يتعرف عليك. والله والنعم، وأنا بعد حابب أتعرف عليك. جميع على الله. مسلسل الهيبة، الرد، الليلة على 9:30 المساء.